مرحبا بك في جوتن، حيث نساعدك لتتعلم فن إبداع تصاميم رائعة لجدران عصرية فخمة باستخدام التشكيلة الجديدة من دهانات تصميمات ليدي من جوتن. يوضح لك هذا البرنامج التعليمي كيفية تنفيذ تصميم موزاييك من مجموعة أنيق باستخدام فينوماستيك الألوان الناصعة المائي غير اللامع S2000N وفينوماستيك الألوان الناصعة المائي غير اللامع S7010 Y70R، ومزيج من ألوان تصميمات ليدي برستيج بما فيها النحاسي والبرونزي والذهبي والفضي. لتنفيذ هذا التصميم سوف تحتاج إلى رولة عادية وكشاطة وقطعة قماش قطنية وشريط لاصق. بعد تجهيز الجدار، ادهن طبقة واحدة من فينوماستيك الألوان الناصعة المائي غير اللامع S2000N باستخدام الرولة العادية، وانتظر حتى يجف الدهان. شكل تصميم المربعات المتداخلة على السطح وحدد الأضلاع بالأشرطة اللاصقة. ادهن كل واحدة من الطبقات العلوية بشكل عشوائي فوق المربعات، واستخدم تصميمات ليدي برستيج الفضي كلون للخلفية. استخدم قطعة القماش القطني لتقوم ببعض اللطخات الخفيفة على جوانب كل مربع باستخدام فينوماستيك الألوان الناصعة المائي غير اللامع S7010 Y70R. قم بتسوية كل طبقة باللون الخاص فيها، ثم ادمج فينوماستيك الألوان الناصعة المائي غير اللامع مع الطبقة العلوية، وانتظر حتى يجف الدهان. لقد قمت للتو بتنفيذ تصميم موزاييك المثالي. شكراً لاستخدامك هذا البرنامج التعليمي من جوتن، حيث نساعدك لتتقن فن تنفيذ تصاميم متألقة مع الأولى في الدهانات.